من اللي يعرف الكلمة ذي؟ من اللي يعرفها؟ شيلك الرعد علي. هلا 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 هلا، ارحب مليون يا هلا مدريدي. تركز الجعل بيتركز غيركم. هي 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 هي. هي. طيب يا الغامض. هي. هنا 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 هنا. لا ويقهرك واحد اذا قال لك يا اخي هذا بث بس ترقص هب كذا، احنا دواسر، هذا اسمه لعب. في فرق بين الرقص وبين اللعب يا طقعان. هب كذا دواسر. ارحب يا كريستين. حي حي. ايش عرفهم؟ والله ما يعرفون شيء وربي. حي ذا العين يا كريستين حي. وعليكم السلام والرحمة. ارحب يا الأميرة. حي ذا الشوف في ذمتي حي. حي والله يا الداسري يقول قاعد يترقص وقاعد، انت ايش عرفك؟ هم رقصهم كذا، تقول مدقي. شفت نقار الخشب كذا؟ شفت النوعية ذيك اللي ثوبها طويل او سروالها صغير وثوبها قصير؟ هذا هم. والله العظيم. لا. ارحب يا خالد. والله العظيم يا جماعة، يا اخي كل واحد، انت اذا عجبك بث فلان رح. اويل حالي انا كريستين، بس قفلت. ارجوك ارجوك لبى عمرك يا كريستين، عز يا ولا العز في ذمتي، ارجوك وقفي ارجوك. بقول لكم الحين يا اخي عجبك بث فلان رحله، عجبك بث علان رحله. يقفل خاوة، ايش فيك رافعة من احراقية؟ كفو كفو والله العظيم. لا تجي ما يعجبك بثي، لا تجي، لا تدخل، اعطي رايك بعيد عني، اعطي رايك بعيد عني، لا تجي للي حولي، لا تغلط عليهم. اذا انت ما عندك محتوى الا انك تتكلم على ابو بخيت وعلى الناس اللي عند ابو بخيت، هذا الشيء راجع لك وضعف منك. انت سويت كرسي انحراف، سويت ما راح تنفع، ما راح ينفع صراحة. انا كل فخر، مش غرور، كل فخر اني القى تقليد لي انا، سواء في بثوث، في رولتات، في امور كثيرة. والله افتخر في ذا الشيء، وافتخر لما تسوون كرسي اعتراف محتواكم يكون ابو بخيت. ممتاز. لازم تطلع، لازم تطلع ترند. زيد من ابو بخيت. احسنت احسنت. ما صعدت ارمي صناديق، صدقني تثبت في الترند. حبيبي الكبير بجمهوره، الكبير باخلاقه، مش في لسان فاضي. للمعلوميه، وقف دعم راح يجيك الشتم. ارمي صندوق ناخذ صناديق، wow انت بطل. ارمي صناديق انت wow بطل. ارمي صناديق انت بطل، انت ضلعي، انت حبيبي، انت خرطي حبيبي. بعدين انت جاي للمعلومية، انت جاي من الطبيعي انك تمر على الشرقية قبل لا توصل الى المكان اللي انت ذاكره. طيب وقف الشرقية، قول انا على خط الدمام، انا في الجبيل، مو تروح لي غرب وانا في شرق وتقول تعال. لا، انت فيك رجفة حبيبي. للمعلومية من مكاني ديرتك اقرب لي من المكان اللي انت رايح له. ان كان متعود على شيء صغير، ترى في السعودية من ديرة الى ديرة كأنك مسافر. بعد روحي انت، بعد روحي انت، بعد روحي انت حبيبي، حبيبي. والله انا جاي الجبيل ديالة تستقبليني. حياك الله، حياك الله يا مختلفة. والله ما ادري يا مختلفة، انت صراحة في احس ان في عندك يعني ارجل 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 من بعض الاشخاص اللي هم باعتقادي. نعم. ارحب يا ايثار. والله العظيم مو عاجبك بث لا تتكلم، مو عاجبك بث اضغط ال X، الغي اضافتي، الغي اضافة اي شخص. لكن توصل انك تسوي برنامج، او مو برنامج، نقول شبه برنامج كرسي اعتراف، هتك اعراض بنات الناس، سب، قذف، لعن. وين الاعتراف في الموضوع؟ كرسي الاعتراف معناه شخصيتك انت، مو انك تقذف بنات المسلمين، وانك تلعن اشخاص، وانك تحدد اشخاص، وانك تقيم ناس. وين كرسي الاعتراف بالضبط؟ انتم حتى المعنى ما تفهمونه، حتى الكتاب لما يوصلكم من الطبيعي يكون بلا عنوان. تدري ليش؟ لانك صفر على الشمال، يعني حتى انت ما لك قيمة، ما تعرف شيء، ما تفهم شيء، ما عندك اي ابو بخيت، ابو بخيت. صراحة يوم من الايام تشوفوا مصلح الاخسة لانه خسيس منهم، ويوم من الايام يتكلم ويقول قطع الارزاق غير وحرام، وهو اكثر واحد يحضر في البرنامج. وبعض الاحيان تشوفه كريم ويقفل الناس، وبعض الاحيان والله العظيم يا جماعة، والله العظيم، والله العظيم، واحد حاط علامة الاحتياجات الخاصة، اقسم بمن احل القسم وانزل الايات في القرآن، ان كنت اكذب الله ياخذ روحي قدامكم، الله ياخذ روحي قدامكم. يحلف بالله، يحلف بالله، يقول والله العظيم. هم يقولون لي ابو بخيت انت تحلف وانت كذاب. اقسم بالله العلي العظيم اني لا اعرفه ولا يعرفني، ويقسم ان انا وكريستين مقدمين له 25,000، ما ادري هي فاصوليا ولا دولار، ما ادري. يحلف اقسم بالله انا ابو بخيت زي اللي محافظينه كم كلمه وجاي، اقسم بالله ان انا ناس ابو بخيت جعلي ما اشفى، جعلك ما شفيت ان كان هذا اسلوبك حلفك بالله. انا ابو بخيت وكريستين قدموا لي 25,000 علشان اني اتكلم عن فلان وعلان. يا عم لساني اطول من لسانك، انا لساني ما احتاج اني ارد عليك ولا احتاج اني اجيبك. تكذب ليش؟ والناس اللي تطبل اوه حسبنا الله ونعم الوكيل. يح الناس ابو وجهين، ترى تجينا مقاطع اسماءكم باينه في ال comment. ليش ما يطلع اشخاص؟ انا اتفاجئ ليش ما في اشخاص تتكلم. ليش ما في اشخاص توقف الناس؟ ليه؟ احترم الناس اللي ما تبغى مشاكل، ابذكرهم بالاسماء. شكرا زلزله، شكرا المغترب. يوم حسوا ان البث في شويه مبزره، اسحبوا انفسهم، بس انتهينا، ما في شيء. جاك من 5 شهور قال ابي تبادل، رميته. يا قلب. يا ناس، يا ناس، ترى اقسم بالله، اقسم بالله، هذا شوف الرجل الغامض، الرجل غامض، معلش هو واحد، لا والله بذكر اسمك، ما عليه، بذكر اسمك ما عليه. يا اخي شخص هو داعم في البرنامج، داعم في البرنامج. يا اخي انا يا ناس، يا ناس اطلع بطاقتي، اشحن من حر مالي انا، من حر مالي انا، ادعم اللي ابي ادعم بمزاجي، ما حد يحكمني. بتزعلين طق راسك باقرب جدار، بتزعل يا اخي طق راسك باقرب نعال، ايش دخلني فيك انا؟ والله العظيم بعض الناس شافوا شريط قفل البث، راح للشريط، ها يا فلان، ها يا فلان، نعم هو دوسري وافتخر. طفش يا ناس، طفش والله العظيم. واحد يبغى ينبسط، والدليل ايش؟ انه يفتح احيانا، يفتح live، يلعب تحديات، ما هو مذيع، بس شخص ماخذ البرنامج تسلية، ماخذ البرنامج رفاهية لنفسي. يا اخي اطلع من دوامي انبسط، احيانا يكون ما عندي شغل في الدوام، افك live، اسولف، اخذ واعطي. ايش دخل الناس؟ ليش تدعم وليه تدعم وليه وليه وليه؟ يا اخي ابلشت امنا ترى، جننتونا ترى والله العظيم، اقرفتونا يا اخي، جننتونا. داعم داعم، okay 5 4 3، وبعدين في داعم هنا موجود في البرنامج تشحن لوحده ويزعط، انا زورو، انا سوبرمان، انا انت كل شيء، انت كل شيء، انت بطل خارق، انت كل شيء، انت ايش تبي؟ علمني ايش تبي؟ ها اعطيني وش تبي؟ طيب انت كل شيء في الحياة يا اخي، انت المفروض تكون خلاص، انت ما اقدر اقول لك شنو في شيء قوي يا جماعة، اقدر اقول في شيء قوي بالمدح، في شيء قوي. هو اللي ما يعجبه المذيعين والداعمين والوكلاء وكل شيء، حتى الالعاب. سبحان الله، الالعاب انا لما ادخل الاسماك اضرب الصفرة من هني، البرنامج يوقف معاي. دقوا علي الادارة يقولون انت مهكر اللعبة. ايش فيه؟ خير يا ابوي، خير يا ابوي، انت عالم يا اخي، انت فذ، انت فولاذ، انت اقوى شخص، اقوى شخص في العالم، انت ما حد يجي جنبك، انت راقي، راقي يا اخي، راقي راقي. والله يا ابوي ايش بك؟ والله العظيم الفواكه انت لازم تلعب ثنتين كذا وبعدين تجيبها كذا وتضرب. انا ضربت جتني مليون بس خسرتها، لعبت اسماك وخسرتها، وانا متعمد اني اخسرها علشان الادارة ما تقول ان انا فاهم اللعبة. ما يصير والله العظيم ما يصير. ما يدري ان في شريط في اللعبة تشوف التبات، لا. انا VIP وانا مكلم الاداره، انا اعرف واحد اخليه ما يطلع اسمي في الشريط. كاشف اللعبة يا خالد، كاشف كل شيء، كاشف الخضار، يعرف شنو انت. انتبه تفتح live، اول ما تفتح live ترى يعرف اللي في قلبك. والله العظيم يعلم الناس الرجولة. ها الرجولة، انت لو انك رجال تعال لي. شفت بعمرك رجل يناطح نسوان؟ ردوا علي، فيه رجل يناطح نسوان؟ ما هو بعرفنا. ولدي عمره 17 سنة، 17 سنة، لو يتكلم في يوم من الأيام على بنت يمكن يطلع من كيسي. لكن أنت مسوي عمرك 39 سنة كاذب، ومسوي لي فيها أنا والله تبع وزارة الداخلية. وزارة الداخلية، وزارة الداخلية إذا أنت منها تخسى وتعقب وتكرمون. واطي كذاب، يقول ليش ما تذكر اسمي؟ ما ابغى اذكر اسمي يا اخي، لازم اتوضا، اتيمم اول، احط تراب بعدين اتمضمض ثم اتوضا. والله يقول ليش ما تذكر اسمي؟ وش اسمك؟ اظهر باسمك، اظهر باسمك. حط لي لقب، حتى انا بحط لقبي ال security. اي واحد يقدر يحط لقب، اي واحد يحط لقب، لكن اتمنى انا ارجع واعيد واكرر مرة، مرتين، ثلاث، اربع، 10، 20. بنت تفتح live في البرنامج هنا او في برامج ثانية، لو تشوفها معرية من ملابسها، مال امك صلاح، مال امك صلاح. في رب يحاسبها وفي اهل يحكمونها. انت وش عندك؟ وش عندك؟ مو عاجبك؟ غير، لا تسوي نفسك المصلح الاجتماعي. في بيتك في كل تلفزيون قنوات ما يصلح ان عيالك يشوفونها. اعتبر ال live تلفزيون، غير، ترى امغطها فوق انتهينا، غير ال live. ايش عندك؟ انا شفت واحدة وشفت واحدة وشفت واحدة، وهو اخر الليل خلص صابون البقالة. اهتم لبنتك يا رجل، عندك بنت، والله عندك بنت، روح اهتم فيها. والله العظيم تراك اقلقت امي، والله العظيم. انا في المستشفى، انا في المستشفى، يا جعلك ترقد جنبه. اي نعم، جعلك ترقد جنبه، تقعد كذا مشلول عشان تعرف كيف تهتك اعراض الناس كذا. ان شاء الله اشوفك كذا، والله يطول عمرك وانت مشلول. ها وش تبي؟ كذا عشان تقعد 39 سنة، واخر شيء لك ضرسين، ضرس واحد هنا وضرس هنا، واللي هنا ها ها ها. وش عندك؟ استح على وجهك يا رجل. انت يوم جيت تطلب فستق طحنوا لك بلع. شو اللي جاي 39 سنة تكذب على العالم؟ استح على وجهك، ارفع علومك يا رجل. ليه معصب؟ ماني معصب، قاعد اسولف سوالف في الماضي. والله يا ناس ركدوا. انا اقول يا بنات، البنات اللي موجودات في البرنامج، اتركوا اي واحد يرطل، خلوه يولي، خلوه يولي. ترى والله العظيم، والله العظيم، والله العظيم ما يطبل للناس هذه الا ابو زيد صندوق، وتعال العب معاك وانا مذيع جديد وابغى العب معاك تحدي وابغى. هذه الاشكال اللي تصفق لاي شخص، اي شخص، هذه الاشكال. والله العظيم انا كنت واقف معهم، لكن يوم شفت النفاق بعيني ما حد قال لي. بعد عمري واللي يحبك احبك يا رجل احبك والله العظيم. يوم شفت النفاق وقفت يا رجل. يا ناس واقف معهم، العب معهم كل يوم، اوقف معهم كل يوم والله العظيم. شوف اخس يا ابو بخيت، كلها يطلع منك حسبنا الله ونعم الوكيل. ايش فيه؟ ايش فيه؟ ايش فيه؟ اي والله تلعب خمار والله. احيانا اشوف الشخص لابد انك تجامل في بعض الاحيان، تسلي، تمشي امورك، تمشي صراحة، مشي البعض في بعض الاحيان، صح ولا لا؟ صح ولا لا؟ لكن في ناس ما ينفع معاك انك تجامل كلش كلش، لا النون ولا يعلمون ينفع معهم. كذب عينك عينك، يجي هناك يقول الله يلعنه، ويجيك هنا والله انك اسطورة اللايكي. يا شوف الحساب، نفس الحساب، ويكذب يقول لك لا ترى حسابي انسرق، ما شاء الله، ورديته بعد دقيقتين. وبعدين مصيبة يا خالد، والله مصيبة، والله مصيبة، والله العظيم. شوف البرنامج هذا كفكر ناجح والله العظيم، وفي مذيعين كويسين، صحيح طلعوا مذيعين أقوياء ودبل اللي موجودين، في وكالات قوية جدا، قوية جدا الوكالات، لكن في ناس مسوية نفسها مطنوخة. يا ابوي تبي الطناخة شوفها ببرنامج ثاني باختصار، لا تجي هنا مسوي لي فيها الأبة. ايوه مسكين انت دعمت والحين صار لك شهر تبغى تشوف، ما حد ورا، ما حد اعطاك وجه، ما حد شافك، خلاص حس افهم. اي والله صار يبيع سراويل، مو يشحذ سيجارة، يبيع سراويل. ارجع داور، صدقني يلعبون عليك، يقصون عليك، داور داور، لا تصرف. اخوي مريض، انا في مستشفى، داور يا ابوي، داور داور داور. قالوها والله، كل ساقط له لاقط، قالوها. داور داور، صدقني داور، تنفع لك ذي. عجبتك صح؟ عجبتك ذي ها؟ عجبتهم، بغى يقرصك، اقرصوك يا انت، تعديت، مبروك، رقيناك من خروف الى تعدى يا ناس. شفت اللي يقول لك هذا ماي، يقول لك لا مو ماي، مو ماي، يشرب ويلقى ماي، يقول لا كأن عليه إضافات. أيوة أنت ترقيت، حمار وليته صاحي، عور ما يشوف، عور. لا عاد، لا عاد، المشكلة دايخ عند مين يا ناس؟ دايخ عند مين؟ حمار من الطبيعي جدا يحب له ايش؟ حمارة. بس هم بعد نفس الحكاية، عورة. قلنا لكم على قولة بعض الناس، على قولة بعض الناس، كل قدر وله غطاه. وسبحان الله، سبحان الله، ما يقدرون عليك ياجرون ناس. ليش؟ فكوا بثوث في ابو بخيت وليتهم صاحين. ما ادري يا ديانا، 5 دينار بس. العلم هذا وشو؟ علم ايش هذا؟ انا اول مرة اشوف العلم هذا. هذا علم ايش؟ سريلانكا ذا ولا وشو؟ ها مختلفة. سالي.